هذه اصدقائي هي الحجرة الزميج اللي كنا درنا واحد la petite vidéo غير كنمزحوا بين الاصدقاء، كاين لا حجره زميج ولا هم يحزنون. هذه الصخور اللي كانوا كيقطعوا منها الرحاوات شحال هذه الرحى، يعني دوك كانوا مطاحن تقليدية ديال الحبوب. وهذه البداية ديال les grottes d'Hercule، ديك الصخرة واللي كتمشي حتى l'autre côté الا درنا من هاد الجهة هادي. donc حنا درنا la vidéo هي كنا كنضحكوا بها، صدقوا الناس لا اتقى الله لا يا ودي الله يهديك، واش شفتيني كنشرك بالخالق؟ الكي تحطهم ديرهم. donc ما كاينش حجره الزميج صافي.